دائما في مواهب حلوة، يعني دائما في اصوات موجودة وحلوه، بس بتلاقيه مش اخذ حقه لاسباب يمكن انتاجيه، يمكن لانه هو كسول، يمكن لانه ما عنده قبول من الناس. يعني مش كل شاب حلو لازم الناس تقبله. سبحان الله، في شيء اسمه قبول موجود بشخص مش موجود. لذلك انا اللي بقوله انه اذا بدك تعتبري مثلا اصوات الحلوة الرائعة، مثلا محمد مجذوب من سوريا، okay هو منه جديد، يعني ما شاء الله محمد عنده مشوار طويل، عنده اغاني ضاربه بكل الوطن العربي. محمد صوت رائع، صوت حلو كثير، موهبة حلوة كثير. انا بشوف الطريق قدامه بعد طويل. في كثير اسماء موجودة بلبنان خلينا نحكي يعني، وفي من ليبيا ايمن الاعتر، صوت رائع. محمد عساف من فلسطين، صوت رائع واخذ حقه ما شاء الله. انا رحت على شباب العمر، يعني مش والله عندهم مشوار. نصيف زيتون اكيد، الشامي اليوم، الشامي موهوب كثير، يعني فتح سكة أغنية ما كانت موجودة أبدا يعني. المهم الاستمرارية بالنسبة للشامي، أنا بدعي له بالاستمرارية، لأنه الأصعب إنك تثبت نفسك، يعني مش إنه 7 8 أغاني بعدين نختفي ونروح، لا. أنا بحس إنه الشامي عنده مشوار طويل، نصيف عنده مشوار طويل، محمد صوت حلو كثير، محمد مجذوب، محمد خيري من سوريا موجود اليوم بقرطاج، صوت حلو. تحية للست ميادة الحناوي اليوم كمان موجودة بتونس. بلاد الشام بين قرطاج والحمامات. غريب ها، لبنان كله هون مرة. صدقا لبنان بلاد كله. الشام الكل. تسلم ايدكم، هذا نحن بنحبكم، انتم بتعرفوا هذا الشيء. وانا بحس بتونس بحبوا اللبناني، يعني الجنسية اللبنانية مميزة يعني. نشكركم على كل شيء، وان شاء الله ان شاء الله نكون موجودين دائما يا رب. ان شاء الله. شكرا لك.